بونجور تو الموند. اليوم حنديرو دي بيني سالي، راح نديرهم بالدقيق والفرينه. هاد لي بيني سالي حنقليهم بلا شابلوغ، يجو خفاف وبنان. انا لا فارس اللي حنديرها ندير حاجه خفيفه، نفرسيهم بفرomاج اتارتيني ونخلطلو شويه طون الويل. شوفوا لا فارس ديروها كيما تحبوها، تقدروا ديروا كريم وفرomاج وتخلطوا لها لي زانغريديون اللي تحبوا. تخلطوا السلق، بيان سور السلق طيبوه شويه، قليوه شويه في الزبده ملح وفي الكحل باش يجي شويه بنين. ولا تحبوا ديروا لا كريم وفرomاج بفيونداشي، فيونداشي طيبوه بالبصل، ولا تحبوا ديروا لا كريم وفرomاج بالطون. الوغ هنا لا باتا بيني عندي 300 غرام فرينه، وعندي 100 غرام تاع دقيق، وعندي ان كويير كافي لا لوفور شيميك، وعندي ان كويير كافي تاع لو سيل، ان كويير سوب خميره الخبز، وعندي ان اوف اونتي، وعندي ان كويير سوب تاع السكر، وعندي هنايا 3 كويير سوب تاع الويل دوليف، ولا اللي ما تحبش دير الويل دوليف دير الويل نورمال. وهنايا نطم بالحليب، الحليب 200 غرام. الوغ هنا نبداو في لا روسيت. نحط الدقيق تاعي اللي قلنا 100 غرام مع 300 غرام دو فارين و ان كويير ا كافي تاع لا لوفور شيميك، نخلطهم. نخلط مليح الدقيق مع الفارينه. هنا ندير السكر اللي قلنا ان كويير سوب، خميره الخبز ان كويير سوب، وندير 3 كويير سوب تاع الزيت. انا درت الويل دوليفا، ونحط ان اوف، وندير الحليب اللي قلنا 200 غرام. الملح ماشي دوكا نحطو، نخليه يتعجن 5 مينوت ومن بعد نحط الملح تاعي. انا لا باتا بيني نخليها تعجن ماكسيموم 20 مينوت. فوالا 20 مينوت لا باتا بيني هي تتعجن. شوفوا لا بات تجي مول، تجي بزاف خفيفه. فوالا تجي شويه تتلاصق لا باتا، وتجي اون بات مولا، تجي بزاف طريه هاد لا بات. فوالا دوك نديرها في ريسيبيون ونخليها تخمر. فوالا وكي تخمر نعاود نولي لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا لا باتا بيني خمرت معانا، الله يبارك. ندير شويه يدي في الفرينه، جو ديغاز ما بات. نحط الفرينه، ما تكتروش بزاف فرينه سور لو بلان دو طرافاي. نديرو دي بول صغار تاع 35 غرام. فوالا نوزنهم كامل 35. يجونا لي بيني تاعنا صغار ويجو شابين وما يجوش بزاف معجنين. الوغ شوفوا واش ندير. نحل لا باتا بيني تاعي نديرها البولاج باش تجيني سهله الخدمه. فوالا دوكا نخدمو لي بيني تاعنا. نحكم الحلال، ندير شويه فارينه سور لو بلان دو طرافاي، ما نكثرش، ونحلهم شويه رقاقه باش ما يجوناش معجنين. فوالا هنا ندير لا فارس مع الاول. لا فارس قلت لكم ندير لو فرomاج تارتيني مع لو طون الويل. درت طون طوماط ودرت له شويه الحاره، هذا اللي يحب الحاره. نتوما لا فارس ديروا لا فارس اللي حبيتو، قلت لكم ديروا لا كريم وفرomاج وديروا لي زانغريديون اللي حبيتو. هنا نسودي الفتحه. فوالا نابلاطيها شويه
فوالا يجونا دي بيني صغار. ديروا في بالكم كي نقليوهم يتنفخوا شويه. شوفوا انا هكذا ندير لي بيني تاوعي، نوريكم كيفاش ندير لا بانور. هنا عندي لي زو، درت بانسيت سال و بانسيت بوافون نوار، وهنا عندي لا شابلور. نحط الحبه تاع البيني تاعي، نرفدها نقطرها ونديرها في لا شابلور. لا شابلور يمدلها لو كروستيون. فوالا هكذا ونقليها. نخدم الحبه تاع البيني تاعي نديرها في لا بانور ونقليها. الزيت يكون على النار، ما تكونش قليله باش ما يشربوش بزاف الزيت، وما تكونش قويه باش يطيبوا لكم الداخل ما يقعدوش معجنين. الو دوك انا نقليهم ونكملهم ومن بعد تشوفوها معايا في طبق التقديم.